هيا البنات، غادي اعتمدوها في رمضان ان شاء الله، في الشهر الكريم. راه زوينة وسهلة دغيا كتوجد. بسم الله على بركة الله. السلام عليكم. المهم البنات، السر ديال الحرشه ديالتي انا دابا غادي ان شاء الله نشاركها معكم. شوفوا الحرشه سائله كيفاش غتطلع ان شاء الله. عندنا هنا واحد البيضه، عندنا راس معلقه ديال الملح، عندنا معلقه كبيرة ديال العسل، معلقه البنات عامرة مزيان. اللي كيبغي الحلاوة، اللي ما كيبغي الحلاوة يدير داكشي اللي بغاة هو. غندير ان شاء الله 5 المعالق ديال الزيت، ماشي 3 البنات سمحوا لي. المهم درت 3 وزدت 2 اخرين. نحركو الخليط مزيان. عندنا 2 الكيسان ديال الحليب، المهم البنات انا غادي ندير ان شاء الله كاع حتى 3. شكون ما غاديش نزيدها الماء، بغيتي تزيدي الماء ديري 2 كيسان ديال الحليب وكاس ديال الماء يمكن لك ديريهم. انا غادي ندير نكتفي بالحليب. المهم البنات عندنا ان شاء الله هنايا السميده، غادي تشوفوا شحال بدات معايا هاد. فيها دابا 3 الكيسان ديال السميده الرقيقة ديال الحلوة. وندير بنات واحد الخماره وحده ديال 8 غرام. البنات نخلوها واحد 3 دقائق بين ما نوجدو المقله. المقله ان شاء الله غادي ندهنها بشوية ديال الزيت، ما عنديش الزبدة خلينا ندير الزيت ماشي مشكل. ونعاودو نرجعو البنات مني تشرب هاد السميده واحد شوية ان شاء الله. المهم البنات من بعد ما شربت لينا واحد شوية، حتى شربت واحد شوية، غادي ان شاء الله نخويها معكم في المقله. غادي نقادها البنات بحال هكا بالمعلقه، هاد المعلقة ولا ديك السباتوله اللي كاينه عندكم. صافي نردها ان شاء الله طيب ونرجع معكم. غنقلبوا دابا الحريشه ديالنا ان شاء الله. ها هي دابا نشفت من الفوق كما كتشاهدوا، والعافية تكون مهيله، ما تكونش سميتو كي الشمعة، تكون العافية باش طيب من التحت من الداخل مزيان. غادي ندير لها واحد القطيره ديال الزيت، ضروري من هنا بواحد شوية ديال الزيت من التحت باش تعاود تحمر لينا من الجهات بجوج. البنات راه غير طابت مزيان من هنايا، راه ماشي محروقة، عاد تحمرت مزيان، ماشي زعما محروقة. نتوما البنات شوفوا كي تحمرت من التحت. دابا غادي تطيب من الجنب الاخر ان شاء الله، من الجهة الاخرى للوجه الاخر، ونردها ان شاء الله، نعاود نحيدها معكم غتشوفوها ان شاء الله. ها الحريشه دابا البنات ان شاء الله وجدت معنا ان شاء الله. بسم الله غنقطعها نشوفوها كيفاش جات. لما نقطعها هكا احسن. هيا البنات هادي اعتمدوها في رمضان ان شاء الله في الشهر الكريم، راه زوينة وسهلة دغيا كتوجد وكتطلع رطبه هشيشه وكتذوب في الفم. كنتمنى تجربوها البنات، واللي وصلت معايا في الفيديو حتى لهنا ما تنسانيش بواحد اللايك وبواحد التعليق، الله يسهل عليكم. اللي ما دايرش اشتراك تشترك باش يطلع عندها كل جديد، فضلا وليس امرا.